صافي حنايا حطنا ال car، خرجوا نضربوا دويره. اخر ليلة عندنا هنايا. واحد l'astuce، الناس اللي بغات تريزيرفي وما كتعرفش واش غاتريزيرفي في ال centre ولا بعيدة على ال centre، كنت بغيت ناخذها وعييت ما نقلب على فين حتى جابها لي الله بين يدي. نوريكم الناس كيلعبوا وما طيحش. شو الناس كيعايشين. الثمن ديالها هادشي كامل على الثمن. الزنيقه هذه ديال المسلمين، كلشي داير الحجاب، كلشي كيبيع العبايه، كيبيعوا القفاطن، كيبيعوا بحال الله par hasard كنلقاها. صافي حنايا حطنا ال car اللي جينا فيه. هادشي الطريق شحال طويلة، راه ما يمكنش ما يمكنش. انا دابا غادي غنطلع l'hôtel وغناخد ال ticket ديالي، غادي نشري البي ديالي لغدا ونخرجوا ناكلوا شي حاجه، نتوادعوا مع المدينه. رجعنا l'hôtel، ارتاحينا شويه. دابا غنخرجوا نضربوا دويره، نخرجوا نضربوا دويره. اخر ليلة عندنا هنايا. نمشيو ناخذوا des souvenirs ديال هاد المدينه، نسيت ما ناخذوهم كاع. ناخذ les magnets، مغناطيسات اللي كيتعلقوا في الثلاجه. نمشي ندور في هذا القنت هذا اللي حدا l'hôtel. انا جيت هنايا في هاد الشارع عاوتاني حدا ماكدو. بين قوسين عندهم هنايا البادمنتون، حتى هو بادمنتون حتى هو كيلعبوه بزاف. واحد l'astuce، الناس اللي باغات اللي كتريزيرفي وما كتعرفش واش راه غاتريزيرفي في ال centre ولا بعيدة على ال centre، كاين واحد l'astuce، عندك ماكدو، ستاربكس، تروبيرا بهم حيت هما كياخذوا مواقع استراتيجيه، داكشي باش الواحد يريزيرفي حداهم. بحال دابا حنايا هو ماكدو هنايا، حنا جينا لقينا راسنا نيشان في ال centre. نوريكم الناس كيلعبوا وما طيحش. ها انت. حياة زوينة عندهم هنا. كاع بالراس. يا dommage كلا. هي ديك اختي. Dommage. عيانين هذا، شوف هذا. Hello. This is the ball. How much? And 100. هاد اللعيبة هادي كنت بغيت ناخدها وعييت ما نقلب على فين حتى جابها لي الله بين يدي. جالس كنصور فيهم حتى جات واحد السيدة قالت لي انا راه كنبيعهم. قلتها بشحال؟ كتبيعها ب 36 درهم. ملي جيت نحسب لقيت راسي مازال ما شونجيتش. دابا بقيت انا غنقلب على bureau de change ونعاودو نرجعو عندها باش ناخدوه. ما دارت معنا ثمن، انا كنقصوا ليها شوية بشويه. ما كنبان لهم انايا كاوري اوروبي تيزدحوني، ولكن ملي تنوريهم passeport المغرب صافي ديك الساعة تيعرفوا ال plan وتيديروا الثمن. غندخل نشوف Google Maps شي bureau de change قريب باش ما نتعطلش عليها، حشومه بقات كتسناني. Les bureaux de change كيسدو هنايا شوية بكري. شو الناس كيعايشين. الخرجه ديال اليوم كانت في ميكونغ دلتا، واحد الواد معروف في هذا القنت ديال اسيا. تفيق الصباح مع 7 الصباح، 7:30 كتجي عندهم دايرين معاك واحد point de rendez-vous، كطلعوا في le bus، موراها عندكم واحد ساعة وثلث حتى ساعة ونص ديال الطريق الا كانت الطريق خاويه. لا قطع هنا، عرفتي لا ما تكونسونطريتيش غيضربك شي train ولا شي. الثمن ديالها هادشي كامل على الثمن. سبحان الله، par hasard كنلقى halal food، غنجي غناكل هنايا. الدنيا عامرة زوينه، الناس locaux. الا بان لكم الناس ديال المدينة تياكلوا، عارف راه بلاصة مزيانه. هاد الزنيقه هادي ديال المسلمين. انا عاد شفت كلشي داير الحجاب، كلشي كيبيع العبايه، كيبيعوا القفاطن، كيبيعوا ها انت. هاد البلاصة ديال المسلمين ناخذ les souvenirs نيت من هنايا. شوفوا ال bureau de change. صافي شونجينا، قضينا غرض، ما حاولنا لا négocier ولا نزيدو هذا، حيت علاش عطاني taux احسن من داكشي اللي عاطي جوجل. نسولو هاد الحوانت واش عندهم هذيك التويشي اللي كيلعبوا بها نيت باش نقارنوا الثمن. لا كان هنا رخص راه غناخذها هنا رخص، ما لقيتش رخص راه غنمشي عند الاخرى. لقينا الحلال الحمد لله، ناكلو البان مي ديالهم. لقينا l'occasion باش ناكلو حلال. ال restaurant هنايا ها هو عنده ال certificat ديال الحلال مورايا، دابا نوري لكم بعد. الزنقة هذه دابا نبارطاجيها معكم، اللي بغى يجي ياكل هنايا، الناس المسلمين وداكشي اللي بغاو يجيو ياكلوا في هذا ال restaurant هذا، كاين غير الناس مسلمين فيه. شوف هاد البان مي كيفاش داير، ندوقو. الا جاني الجوع، الا كان باقي فيه الجوع راه غنزيد ندي معايا شي حاجة à emporter. بان مي هو الخبز بشي حاجه، فهمتي؟ بان مي هي خبز بحال بوكاديوس ديالنا، فهمتي؟ هو عندهم plat national هنايا، c'est un plat national. باقي ما كايناش حتى شي حاجة فيتناميه صراحه، حيت ما كاينش، صعيب تلقى الحلال هنايا. دابا غير par hasard، لا غير سبحان الله، غير على الله دايز تلاقيت بديك السيدة اللي قالت لي غادي نتسناك. في الاخر لقيت نفس اللعيبة بنص الثمن، vraiment نص الثمن، 50,000 من ال départ. ومع بديت كنقول لها انا مسلم مسلم مسلم، وريتو passeport المغرب عاوتاني، ها هو ديما معايا، ها هو ال passeport ديما كاين، حيت هو اللي كينفعني كنجي négocier، هو اللي كينفعني حيت وجهي باين فيه اوروبي، فهمتي؟ اللي كنبان لهم بحال هكا تيسحب لهم راه ما عرفت هذا عنده الاورو، فهمتي؟ alors كان عندي الدرهم. Hello, thank you sir. ثلاجات بوكاديوس، هاد الدجاج مع شوية ديال الخضرة في خبيزه. كاين المعنى حار هادشي شويه، ولكن عاني ما عنديش انا مشكل حار ماشي حار ماشي مشكل. بلي غنزيد واحد اخر. Certificat ديال الحلال. خديت جوج بانميات، بانميات شرت 120,000، 120 فيها 50 ديال البان مي fois deux، وفيها كوكا ب20,000. هذا هو اللي كليت فيه، restaurant ماليزي وفيتنامي. انا بان ليا انا كيخلطوا حتى بالرينغيت، ما بين الاثمنه بالرينغيت. العباية هما هنايا كيبيعوهم. عرفوا قضية سيف هنايا التليفون محطوط، قضية مط سيف، فهمتي؟ التليفون محطوط في وسط الزنقة عامرة، فهمتي؟ بالبشر. واخا داكشي ان شاء الله les restaurants عامرين. شي دنيا safe، فهمتي؟ Tellement safe كختنا مخاليه التليفون ديالها مسوقاش، كاينش اللي غادي يقيسو ليه، كاينش اللي يقيسو ليها كاع. شي هنايا بالرينغيت. الصراحة هاد North Face هذا غنسولها بشحال الثمن اللي غتقول لنا. Hello my friend، السلام عليكم. Only one, no size. Okay. Just to try it. Yes. Okay, sir. صافي خدينا تيشيرت، خدينا بثمن مسلم، ثمن مسلم ومغربي. منين شافني. قلت لها زعما واش، قلت لها راه انا مسلم وداك الشيء. قال لي واش انت مسلم؟ قلت له yes, bien sûr. وليت كنهضر معاه بالعربية وما فهمت حتى حاجه. صافي، هو يدير معايا الثمن. من قال لي في الاول 150، خديتها، لا، قال لي 155 في الاول، وانا ناخذها في الاخر ب 130، 130 تنقول لك 130 رينجيت، 130 الف دونغ، اللي هي تقريبا واحد 43 درهم بحال هكاك. انا عندي حل دابا، جوج حلول: يا اما هادو خاصهم يسدوا، يا اما خصني نمشي من هنا باش ما يساليوش ليا فلوسي، حيت لا بقيت هنا صافي غادي هاد 100 دولار اللي عاد تصرف دابا غنسالي ما دابا tout de suite. وانا نقول عرفتي شنو، اجي نمشيو بحالنا، نخليو شوية فلوس للطاكسي غدا. الدنيا عامرة. الناس جالسين مع راساتهم، chill، كلشي ضاحك، كلشي فرحان، كلشي عاجبو الحال، حتى واحد ما مسوق لشي واحد. وهكا خصنا نكونوا حتى حنايا، هكا خصنا نكونوا حتى حنايا، ماشي شي حاضي شي خاشي عينو في شي، وحتى واحد ما داير شي حاجه، وحتى واحد ما متفرق. هو كاين شوية ديال الفقر، كتحس بشوية ديال الفقر، ولكن ماشي داك الفقر المدقع، داك الفقر المكحط، الفقر و ça va زعما، فهمتي؟ الناس عايشين، ما كيموتوش بالجوع. هادو des scams، هادو واحد التقوليبات كاينين هنايا في اسيا. كيسمعوا كتهضر بالعربية تيقولوا هذا زعما راه مسلم، اجي نهضر ليه على فلسطين راه غادي يحن عليا وراه غيعطيني فلوس ولا غيتهلا فيا. نجيب شي دوره خفيفة وندخل بحالي، ديال الوقيته ديال الواحد يرجع بحالو للدار وينعس ويرتاح، يتغدى. تبعنا الطريق ان شاء الله، وعاد باقي خصني réserver l'hôtel، باقي ما ريزيرفيتوش كاع، نسيت هاد القضيه. ندخل دابا غادي ريزيرفيه، وحتى الغدا ان شاء الله ملي نوصلوا ليه غادي تكتشفوا معايا ان شاء الله. شكرا على المشاهدة ديال الفيديو الا وصلتي حتى لهنايا. الا بغيتي تشجعني ولا لا بغيتي تكونتاكتي معايا ولا هذا، خلي commentaire و دير داكشي ديال j'aime وداك الفروع. هذا اول مرة تنقولها، بقى كنهضر وما تنقولش هادشي، ولكن هاني زعما انا عارف داكشي ديال الله، فهمتي؟ كتب لينا الله راه غادي تعاونوا معنا، راه غادي تعاونوا معنا، ما كتبش لينا الله راه صافي، ماشي مشكل، كيبقى عندنا souvenir. راه نحبس الفيديو هنايا حتى الغدا ان شاء الله ونكملوا. السلام عليكم.